صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله.
وارزقني وارفعني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا الله. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني
وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني يا